لعب كوره حاجه رهيبه يعني حاجه يعني كوره لعيب كوره ما حصلش زي ما بيقولوا. طيب طالما بنتكلم على لعيب كوره ما حصلش، تعالوا نروح لعيب كوره ايضا ان شاء الله ما حصلش ومش هيحصل ان شاء الله، يعني في الفتره اللي جايه دي ما يعمل تاريخ يعني ان شاء الله لنفسه. النهارده بيتم 22 سنه. النهارده مندوب بازل كان بيتفرج عليه، بس يظهر مندوب بازل اعجب بمحمد ابراهيم جدا على حظه. مندوب بازل وانا باكد لكم كان جاي يتفرج على مصطفى فتحي، شاف محمد ابراهيم اعجب بيه جدا وابتدى يفكر في محمد ابراهيم وعايز شرايط بتاعته. مصطفى فتحي النهارده ما كانش في مستواه رغم انه بدأ المباراه، بقاله فتره كبيره ما بيبدأش، واول مره النهارده يلعب يعني مباراه من بدايتها. ما كانش هو مصطفى فتحي يوم عيد ميلاده يعني يوم عيد ميلاده ويوم فرجة بازل، يظهر مندوب بازل خلاها تحت ضغوطات، فكرة انه يبدأ المباراة خلاها تحت ضغوطات. النهارده الزمالك لأول مرة بيكسب بدون كهربا، يعني كهربا كان غاب 4 ماتشات قبل كده، الزمالك اتعادل ماتشين واتغلب ماتشين، وأول مرة الزمالك يفوز بدون كهربا. وأيمن حفني مش موجود وفي لعيبة كتير مش موجودة، وطارق حامد مش هيبقى موجود الماتش اللي جاي، بس النهارده في مكاسب جامدة جدا. أنا عايز أتكلم بس على واحد بجد عمره ما اتغلب وهو واقف جون، جنش. يعني تقريبا 17 مباراه بساعه ما جه او 18 مباراه من ساعه ما جه ما اتغلبش، ومنهم 10 مباريات ممكن النهارده يبقى 11 بدون شباك، بدون يعني نت، مفيش اي حاجه في الشبكه. فجنش عمل 3 صدات يا جماعه في 3 مباريات، حاجات غريبه جدا. فانا عايز اشيد بجد بجنش، انا بشوفه بجد يعني كابتن احمد ناجي لو ما خدوش منتخب مصر يبقى بيظلمه. يعني جنش انا من وجهه نظري احسن من شريف اكرامي. يعني لو في بقى نوع ان انا اخد واحد من الاهلي واحد من الزمالك، لا، الشناوي حارس مصر الاول، لكن جنش احسن من شريف اكرامي، احسن من حراس كتيره جدا. فجنش لابد ان ياخد حقه، لانه كل ماتش الزمالك بيبقى مغلوب 1-0، ماتش مولوديه بجاي الزمالك مغلوب 1-0، لو الجون الثاني جه ممكن يطلع من افريقيا، بيصد الكوره بمعجزه. الزمالك متعادل مع غزل المحله، لو سوري كسبان غزل المحله 1، هيتعادل المحله 1-1، لو الجون جه كان الدنيا اتعقدت. النهارده الزمالك كسبان بتروجيت في ماتش صعب جدا وكره اعجازيه برضه بيصدها، لو الجون جه كان بتروجيت اتعادل وكان الماتش اتغير تماما نتيجته. فعايزين نقول لجنش انت رائع. تعال نروح لجنش ونرجع لكم تاني.